اللهم بيض وجوهنا يوم تبيض وجوه وتسود وجوه اللهم بيض وجوهنا يوم تبيض وجوه وتسود وجوه اللهم بيض وجوهنا يوم تبيض وجوه وتسود وجوه اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا فأنت علينا قادر والطف بنا فيما تجري به المقادير اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام نسألك اللهم أن تستجب دعاءنا ولا تخيب رجاءنا يا دائم المعروف يا واسع العطية يا متفضلا بالإيجاد والإمداد والإيمان قبل السؤال ها نحن قد ختمنا كتابك نسألك اللهم أن تتقبل منا هذه الختمة وأن تجعلها في ميزان حسناتنا وأن ترفعنا بها عندك أعلى الدرجات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارفعنا ولا تضعنا اللهم عزنا ولا تذلنا اللهم أكرمنا ولا تهنا اللهم كن لنا ولا تكن علينا اللهم كن لنا ولا تكن علينا اللهم أعطنا ولا تحرمنا برحمتك يا أرحم الراحمين نسألك اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام نسألك اللهم أن تكرمنا جميعا وأن تقضي أمورنا جميعا اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا فرج اللهم كربنا وارحم ضعفنا وتوفنا وأنت راض عنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من عبادك الراشدين واجعلنا اللهم من عبادك الصائمين واجعلنا اللهم من عبادك القائمين واجعلنا اللهم من عبادك المستغفرين واجعلنا اللهم من عبادك الأوابين واجعلنا اللهم من عبادك المخبتين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.